بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم في حلقه جديده من عرف. النهارده هنتكلم عن حاجه لمنع الحمل اسمها الإفرا باتشز. بتشتغل ازاي، مميزاتها ايه، عيوبها ايه، هو ده اللي هنعرفه مع بعض من عرف. انا عمرو بكر ويلا بينا نبدا. يلا بينا. في البداية يا جماعة، لو عايزين نعرف كل حاجة عن موانع الحمل وحبوب منع الحمل واللولب والفسيولوجية الدورة الشهرية، فانصحكم تشوفوا فيديوهين مهمين جدا كنا عملناهم قبل كده، هيخليكم تفهموا الفكرة من جذورها. لو جينا نتكلم دلوقتي عن الإفرا دي هي عبارة عن باتشات أو لزقات بتلزق على الجلد. يفضل إنها تلزق يا إما على أعلى الكتف من هنا على الدراع من فوق، يا إما في البط، يا إما على المؤخرة. اللزقات دي عبارة عن إيه؟ اللزقات دي عبارة عن كأنك جايب حبوب منع الحمل بس حاططها في صورة لزقات. فيها هرمونين، هرمون الاستروجين وهرمون البروجستيرون. لما بيتضافوا على بعض وحضرتك بتاخديهم كمانع للحمل بيبداوا يعملوا 3 تأثيرات. التأثير الأولاني إنه هو بيمنع التبويض، بيمنع إن يبقى فيه بويضات أصلا، فبالتالي هيمنع فكرة إن يحصل إخصاب. تاني حاجة، يبدأ يخلي السوائل اللي موجودة في عنق الرحم سميكة أو كثيفة، فالحيوانات المنوية ما تقدرش تعدي وتوصل للبويضه لو كان في بويضه. ثالث حاجه بيشتغل بيها، يبدا يخلي بطانه الرحم بدل ما هي متعرجه وسميكه يبدا يخليها خفيفه كده وملساء، فالبويضه حتى لو موجوده وهتتزرع جواها ما تتزرعش، وبكده ما يحصلش حمل. فهم دول ال3 حاجات اللي بتشتغل بيهم الإفرا باتشز. لو جيت تسألني دلوقتي هل الإفرا باتشز دي افكتيف فعالة؟ طيب يا دكتور، هقول لك الإفرا باتشز فعالة بنسبة 99%، زي الديتول كده. أنا نفسي أعرف ال1% ده بيروح فين في أي حاجة، ما علينا، بس هي فعالة بنفس فعالية الحاجات التانية. لو أنت جيت فكرت في المميزات بتاعتها هي راحة بال. طب ما تشرح لي اللزقة دي عبارة عن إيه الأول؟ هقول لك قبل مميزاتها. العلبة بتيجي فيها 3 لزقات، اللزقة الواحدة بتكفي لمدة أسبوع. فمعنى كده إن حضرتك لو بتستخدمي حبوب فأنت محتاجة إنك تستخدمي الحباية كل يوم في نفس الميعاد. هتفتكريها تنسيها، ممكن جيتي متأخرة مش عارف إيه، ممكن تحصل لخبطة. إنما اللزقات دي لما بتحطيها بتسيبيها لمدة أسبوع، في الأسبوع اللي بعده تبدأي تحطي الثانية، الأسبوع الثالث تبدأي تحطي الثالثة، بس كده. الأسبوع الرابع ده الأسبوع اللي حضرتك بيجيلك فيه الدورة الشهرية. يبقى إحنا كده ببساطة فهمنا هي ليه مميزة. مش بس كده، احنا لما بنستخدم الإفرا باتشز بيحصل حاجة جميلة جدا يمكن السيدات بترغب فيها. اول حاجة ان هو بيقل دم الدورة الشهرية، واحيانا مع بعض الستات ما بيجيش اصلا، بتقل كثافة الدم اللي نازل. ثالث حاجة، بيقل المغص والكرامس اللي بتحصل مع الستات اللي بتبقى بتعمل ألم كبير جدا. رابع حاجة، تقلل ظهور الحبوب والأكني وحب الشباب في البشرة. ويمكن دي نفس الحاجات اللي بتحصل لو انت بتاخدي الحبوب اللي هي حبوب المختلطة، لكن احنا بنقولها هنا بالمجمل لو احنا بنتكلم عن الإفرا باتشز. يعني علشان اكون امين، العيوب نفس العيوب اللي موجوده لو انت بتاخد برضو حبوب منع الحمل، اللي هي الغثيان، الدوخه، ممكن احتباس السوائل، فممكن الست تتخن، ممكن يحصل الم في الصدر. مع الإفرا باتشز في حاجه زياده ممكن نضيفها، ان ممكن اللزقه تتشال وانت مش حاسه. يعني هي اللزقه جامده وكل حاجه، بس لو اتشالت من مكانها وانت ما خدتيش بالك منها والقصه دي، ممكن لا قدر الله يحصل حمل. وده حاجه طبيعيه لان انت ما خدتيش الدواء، لان لو اللزقه اتشالت معناها كده انك ما خدتيش الدواء. لو فكرتي في الإفرا وخدت الإفرا وعايزه بتشوفي الفيديو ده علشان تعرفي ازاي بتستخدم الإفرا، هقول لك. الإفرا زي ما قلت العلبه 43 درهم تقريبا، بتيجي فيها 3 لزقات. مع اول يوم من الدوره الشهريه، اول يوم بينزل فيه دم، بتبداي تستخدمي اللزقه. بتجيبي على المكان اللي انت هتحطي فيه اللزقه، بتنشفيه كويس، يفضل المكان ده ما يكونش فيه شعر، ونبدا نحط اللزقه ونتاكد انها لزقت كويس. لنفترض ان اليوم ده كان يوم السبت، يبقى احنا كده هنستنى للسبت اللي بعده ونيجي نشيل اللزقه دي. يفضل وانت بتشيلها تحط ميه او وانت بتستحمي عشان تتشال معاكي بسهوله. يوم السبت اللي بعده احط اللزقه الثانيه، يوم السبت اللي بعده احط اللزقه الثالثه، وبكده خلاص. السبت اللي بعده اشيل اللزقه واستنى اسبوع، بعد اسبوع ابدا استخدم اللزقه اللي بعدها على طول، وابقى كده انا منتظمه في استخدام الإفرا باتشز. احنا كده ببساطه خلصنا الإفرا باتشز او اللزقات لمنع الحمل اللي موجوده في الصيدليات، وبس كده. دمتم في نعمه، دمتم في صحه، دمتم في ايه؟ في فضل من الله. اشوفكم على خير في حلقه جايه من عرف. سلام.